عاش صبي يعمل راعيا للغنم. كان عليه أن يخرج بالغنم كل يوم متجها نحو الحشائش في جبل، وأن يرعاها من خطر الذئاب، ولكن الصبي لم يكن راضيا عن عمله هذا. يا للملل، ماذا أفعل؟ لولاكم لاستطعت أن ألهو وألعب. فتيات القرية، تساليا. كان الصبي يحب ديساليا كثيرا. هل ستذهبن لقطف الدود؟ نعم. هل يمكنني أن آتي معكن؟ سأحميكن. نعم. كلا شكرا. أرجوك تعالوا وشأننا، واهتم أنت برعي الغنم. نعم، واحترس من الذئاب. هيا بنا، هيا. يا على الضجر. ماذا حدث؟ ماذا حدث لك؟ ينفخ في البوق طلبا للنجدة. لقد حضر أهل القرية جميعا. هذا شيء رائع. إنه هناك. فلنكن مجموعتين إذا. سوف نذهب نحن إلى هناك ونطارد الذئب. هيا بنا، هيا هيا. كن على حذر. قام بحث أهل القرية عن الذئب طوال النهار. بحثنا في كل مكان ولم نعثر على أثر واحد لأقدامه. عجيب، أين ذهب يا ترى؟ ربما شاهدت شيئا آخر. كلا، لم أرى شيئا آخر. لقد رأيته بوضوح. انظر، لقد عض هذا الحبل المسكين. كان الصبي يكذب، فهو لم يرى الذئب مطلقا، ولكنه لم يستطع البوح بذلك. لا أكذب، لا، صدقوني. ربما لم يكن ذئبا، ولكن لا بد لنا من أن نصدقك. لقد كان الذئب كبيرا هكذا وجاء مزمجرا. نعم. حقا؟ وماذا حدث؟ نعم، لقد كان علي أن أحمي الخراف فأمسكت به هكذا. ألم تكن خائفا؟ كلا، أنا لا أخاف أبدا. يا لك من قوي، إنني معجبة جدا بشجاعتك. كما رأيتم لقد تغيرت القصة كثيرا، وأخذ الصبي يروي أنواع القصص العجيبة.
الجهة. نعم. لا تخافوا ولا تفزعوا، فأنتم في أمان طالما أنكم معي. أنا القوي جدا. هيا لا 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 لا، أنا القوي الذي هزم تريتا. أنا بداية. لا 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 فرح الصبي كثيرا لأنه لن يصبح وحيدا بعد الآن، وتوجه جميع أطفال القرية إلى الجبل سعيا وراء المغامرة التي أفزعتهم وأثارتهم في الوقت ذاته. إلا أن أيام السعادة هذه لم تدم طويلا. سرعان ما كف الأطفال عن الصعود إلى الجبل. تساليا، هل ستذهبن لقطف التوت؟ سآتي معكن لأن الذئب موجود هناك وسأقاتله بقوة العجيبة. ماذا؟ أنا أشك بوجود الذئب هنا. لا، أنه موجود، لقد رأيته، ولكنه لم يأتي إلى هنا. ولكن هل أنت واثق من أن ما رأيته كان ذئبا؟ لا فائدة من الحديث معك. هيا بنا، هيا هيا. الذئب موجود فعلا، لقد رأيته. حزن الصبي كثيرا لأنه عاد وحيدا من جديد. لقد تذكر الصبي الأيام الخوالي عندما كانت بنات القرية يصدقنه، ولكن وبعد مرور تلك الفترة لم يعد أحد يصدقه. سيأتي الذئب ثانية، لم لا؟ يجب أن أتصرف، أنا واثق من ذلك. الذئب! هيا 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 بنا بسرعة، هيا بنا بسرعة، هيا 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 هيا. الذئب! حسنا، نحن قادمون. لا وجود للذئب أيضا. هل رأيته فعلا يا بني؟ نعم، كان عليكم الحضور مبكرا، لكنكم تأخرتم. منذ ذلك الحين أخذ الصبي ينفخ في البوق معلنا عن ظهور الذئب كلما أحس بالضجر، وكان في كل مرة يكذب ويطلب النجدة. قادمون. نعم، نحن قادمون. أسرعوا أسرعوا، هيا سيهرب الذئب، هيا. وكذب الصبي كالمعتاد وظل على هذا الحال حتى امتنع أهل القرية عن تلبية ندائه. الذئب، تعالوا. وذات يوم الفجر، لم يعد أحد يستجيب لندائي. اذهبوا عني. إنه كذاب. لا تهتمي، إنه كاذب. وبرغم صراخ الصبي لم يحضر أحد لنجدته.